السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي وفي صحه جيده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله فيديو مغاير شويه. واليوم ان شاء الله هو اول ظهور ليا في القناه. كنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم وتقبلوا عليا. اول حاجه بغيت نبارك لكم هذا الشهر الكريم ونقول لكم رمضان مبارك سعيد، والله يدخل عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر وباش ما كتمناو يا ربي، والله يخلي لكم معز عليكم. اليوم ان شاء الله كما شفتوا في العنوان بغيت نشارك معكم التغييرات اللي درت في المطبخ ديالي اولا الكوزينه ديالي. هما تغييرات اللي بساط وغيروا لي المطبخ يعني لواحد 180 درجه. راكم عارفين البنات حنايا ديما عشاقات من اللالات كما كنقولوا، ولكن ما جاتش كل مره غادي نجيبوا المعلم ونحيدوا الزليج ونديروا الخام جديد ونحيدوا هذه ونديروا هذه. راكم عارفين داكشي كيتقام غالي، ولكن دابا الحمد لله هادشي ولا موجود، وليتي تقدري تغيري الكوزينه ديالك والدار ديالك كامله بابسط الحوايج وفي متناول الجميع، يعني على قدر المستطاع. بقاو معايا دابا غادي نخليكم مع الفيديو والصور ديال الكوزينه كيفاش كانت من قبل، وغادي نرجع معكم باش نوريكم التغييرات اللي درت بلي ديتاي ديالهم. كنتمنى هذا الفيديو يكون مفيد لكم وتلقاو فيه شي حاجه اللي غادي تفيدكم، ونكون كما قلت لكم خفيفه على قلوبكم وتقبلوا عليا. بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو نمشيو فيه. اول حاجه البنات بغيت نوريها لكم هي هاد البلاصه. هاد البلاصه البنات كما شفتوا في الفيديو اللي قبل، يعني اللي وريتكم ديال الكوزينه كيفاش كانت قبل، هاد البلاصه ما كانت فيها حتى حاجه. انا عندي البلاكارات هنايا في الكوزينه، انا غادي نقلب لكم الكاميرا تشوفوا، ولكن ديما كان عندي نقص انني راكم عارفين حنايا العيالات كنموت على الماعن. ديما كان عندي نقص فين غندير الماعن، فين غندير هذاكشي كما كنقولوا المونه ديال الشهر ولا التقديه اللي كنجيبو كل شهر. ديما كنت كنقول ما كرهتش شي حاجه اللي ندير فيها هاد التقديه. وهاد البلاصه كنت ديما كندير في هذوك البلاكارات ديال البلاستيك، كنت كنقول اللهم هادوك ولا تخلي داكشي هكاك باين. المهم خليتهم واحد المده حتى يسر الله، وكما كنقولوا كل حاجه كتجيب وقتها وكل حاجه كديريها يعني في الوقت اللي كتب لك الله انك ديريها. المهم كتب الله اننا ندير هذا البلاكار. كما شفتوا راه يعني تبارك الله راه كبير، هز ليا البنات بزاف ديال الحوايج، نفعني بزاف. درت فيه داكشي ديال التقضيه ديال الشهر، ودرت فيه دوك اي حاجه ديال الروبوات هذوك اللي داكشي اللي كنطحن به. هز ليا
ديال الماعن ديال الضياف. المهم هز ليا الدقيق ان شاء الله. هاد الشيء اللي لداخل يعني البلاكارات من الداخل وكيفاش كننظمهم وداك الشيء، يعني كل حاجه فين كنخليها، هذاك ان شاء الله غادي نخلي ليه فيديو خاص بي نوريكم كيفاش كننظم وسط البلاكارات ديالي. دابا بغيت غير نوريكم كيفاش شنو بدلت وشنو غيرت في الكوزينه. وان شاء الله فيديو قادم، ماشي القادم، مهم شي فيديو اخر غادي نشارك معكم ان شاء الله باذن الله كيفاش كننظم البلاكارات ديالي من الداخل. ودابا كما قلت لكم هذا البلاكار راني درتو على هذا الشكل. جيت مع النيفو ديال البلاكارات التحتانيين درت هادو، والنيفو الاخر خليته طويل هكا باش هنايا يجيني البلاصه ديال السلعه وداكشي اللي كما قلت لكم ديال الشهر. وهنا لتحت بقى لي يعني الحمد لله بقى لي لاسباس فين ندير بزاف ديال الحوايج. وهنايا كما شفتوا راني حطيت الثلاجه، وهنايا هذا عندي كونجيلاتور. انا عندي كونجيلاتور هكا غير صغير فيه هكا القبيطات. كنفضل ان شي حاجه تكون فيه هكا لي زيتاجير. علاش؟ هذاك اللي كيكونوا هكا هما راهم زوينين، ولكن فاش كتبغي تجبدي الحاجه التحتانيه كتعذبي، خاصك تجبدي كلشي اللي الفوق عاد كتوصلي للحاجه التحتانيه. المهم قلت غادي ناخذ هذا نعدي به، ولكن صدق ليا زوينه البنات. الا بغيتو راني نشارك معكم يعني الماركه ديالو وزعما منين خديتو والثمن ديالو. داكشي علاش انايا ما بغيتش ندخل في لي ديتاي ديال لي ديتاي، ولكن الا بغيتو ماشي مشكل راني نقول لكم، خليو لي في التعاليق ونقول لكم على الاثمنه تاع كل حاجه. وكما شفتوا وهنايا درت هاد الجلسه هنايا. راكم عارفين اللي عنده الوليدات ما كيصلحش ليه انه ياكل في شي بلاصه كتولي الدنيا حالتها. كنفضل انني هنا البنات راني دايره واحد الطبيله غير خرجتها باش نلقى راحتي في التصوير. كما قلت لكم قبل عليا راني اول مره كنبان في القناه، راك عارفين كيكون واحد شويه ديال ستريس وهذا. عندي هنا دايره واحد الطبيله هنايا فين كناكلوا باش كتبقى ليا الدار نقيه. يعني كيبقى الماكله هنا وحاشاكم الوسخ هنا وكلشي هنا، كنجمع كلشي والدار كتبقى ليا نقيه. درت هاد الكليسه هنايا. كانت عندي واحد طابل مونجي، ولكن يعني مول الدار ما كيبغيش يجلس هكا، كيبغي هو الداري كيبغي يجلس يتفرج يعني ياكل عفوا على راحته. هي هذيك فاش درت هنايا هاد الكليسه هنايا، ودرت ليها يعني توب اللي سامبل، يعني ماشي غالي غير رخيص. كما قلت لكم الا بغيتو نشارك معكم حتى الاثمنه تاع كل حاجه يعني لا ديتاي قولوها لي في التعليق، وان شاء الله نجاوب كل وحده. مرحبا والف مرحبا على الراس والعين. صافي درت هنا كما قلت لكم جليسه، وانا دايره هنايا الطبيله فين كناكلوا. وهنايا كما كتشوفوا درت بقات لي هاد البلاصه هنايا خاويه، درت فيها هادي ديال الخبز. راكم عارفين هادي ديال بيم نفعتني بزاف البنات. البلاكار تحتاني راني دايره فيه شحال من حاجه، دايره فيه دوك لي سيرفيات ديال باش كنمسح الماعن وداكشي الفوطات اللي كنمسح بهم يدي هكا في الكوزينه. وهذوك هاد القبيطه هادي كندير فيها داك الكتاب اللي كنقيد فيه شي حاجه ديال الكوزينه ولا. وهنايا دايره الخبز. قلت لكم ان شاء الله في فيديو اخر غادي نوريكم البلاكارات كاملين شنو فيهم من الداخل وكيفاش ننظمهم. المهم هذه هي يعني الجهه الاولى ديال الكوزينه كما قلت لكم هذا البلاكار. وثاني حاجه هي هذا الفران البنات. انا كما شفتوا في الفيديو راه كان عندي تحت البوطه نيشان، ولكن كما كتعرفوا اللي عنده الوليدات الصغار ديما الحاجه هكا اللي فيها العافيه ولا من الاحسن يبعدها ويتهنى. انايا كيفاش تفكرت انني نطلعو واحد المره بنتي كتقيسها هكا وقاسها هي ما تحرقاش بزاف، ولكن غير داك فاش حيدات ايدها بجد قلت الحمد لله خرجت ليا سالمه. ولكن اون فوا درت هاد البلاكار اول حاجه فكرت فيها هي انني ندير هاد الفران نطلعو هنا، ومن هالنيت جاني مريح فاش كنحلو على الشوفه ديالي تدخلي اللاطه على الشوفه ديالك ما كتبقايش هكا محنيه يعني. والبلاصه ديالو راني درت فيها بلاكار. انا غنقلب لكم دابا باش نوريكم الجهه الثانيه، باش نوريكم الكوزينه كامله، عاد غنهضر لكم على الارضيه. بقاو معايا.
وهذه هي الجهه الثانيه ديال الكوزينه ديالي. كما كتشوفوا عندي هنايا البلاكارات دايرين بحال هكا، وعندي البلاكارات الفوق، وهنايا عندي البوطه، وهنايا لاغوت. وهاد البلاصه البنات هي فين كان عندي الفران. الا شفتوا الفيديوهات قبل راه هنا فين كان الفران، ودرت هنايا البلاكار. يعني استغليت هاد البلاصه، عرفتي تبارك الله شحال هي زاليه. وهاد البنات بعدا باش نقول لكم، هاد لا ماتيير ديال هاد البلاكارات هي MDF، ولكن MDF راه فيه وفيه البنات. راه كل معلم كيما العود، يعني كنشوفوا الخشب راه فيه وفيه، كاين الباروج، كاين الشوك، كاين العظم، المهم كاين بزاف د الحوايج. كيما هكا MDF راه فيه وفيه بزاف ديال الماركات اللي انا الصراحه ما كنتش عارفه هذه القضيه، حتى بغيت ندير هذا البلاكار الكبير. كما كتعرفوا البنات، انايا فاش دخلت للدار لقيت الكوزينه كما شفتوا الفيديو، لقيت هذاك الشيء فيها. يعني ما زدت حتى حاجه من غير البلاكار، وحيدت هاد الفران درتو ليها. هذا هو التغيير اللي درت بالنسبه للبلاكارات. وكما كتشوفوا راه نفس الخدمه اللي هنا هي اللي في البلاكار. علاش؟ حقاش نفس المعلم اللي خدمها. فاش بغيت فكرت انني ندير البلاكار تما، قلت علاش ما نجيبش نفس المعلم اللي خدم هاد البلاكارات. هي هذيك. عيطنا للسيد اللي باع لينا الدار، وقلنا ليه عافاك واش تقدر تعطينا النمره ديال السيد اللي خدم لينا، اللي خدم هاد البلاكارات في الاول. قال لنا ايه مرحبا، راه هو باقي كنخدم معاه. علاش البنات؟ عرفتي الصح والعمل خادمها ما نقولش لكم واحد الكاليتي، وكنحط عليهم واحد ثقال، يعني طاجيرات صحاحين. هي هذيك جبناه، قال لنا مرحبا، هي خدم لينا هاد البلاكار الكبير نفس اللون نفس الخدمه، وزاد لينا الخدمه، يعني دارها محسن. حقاش الطاجيرات اللي لداخل داروهم غلظ من هاد الطاجيرات، حقاش تما قال لي غديري المونه وكتكون ثقيله، الدقيق داكشي المهم تيكون ثقيل. داكشي علاش غلظ ليا الطاجيرات. والصراحه ما عندي ما نسالو، الله يعطيه الصحه، دار لي خدمه زوينه. وهذا هو هذه هي كما قلت لكم الكوزينه كيفاش يعني كانت. وما زدت فيها يعني البلاكارات راه ما زدت فيها حتى حاجه من غير هذا البلاكار. ولكن التغيير اللي درت راكم كتشوفوه واضح وباين، اللي هو هاد البابي اديزيف. هاد البابي اديزيف البنات، هاد البلاصه هي بعدا هي فين كندوز اغلب الاوقات ديالي، وفين كنكون كنصور لكم لي فيديو ديال الطبخ اللي كنشارك معكم. هاد البابي اديزيف البنات صدق ليا زوين. هاد البابي اديزيف راه فيه وفيه. هذا خديته من بريكوما ب45 درهم. راه زوين البنات، الا شفتوه راه كيبان بحال الخشب. راه شحال من اخت سولاتني عليه، وقلت لها ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو باش نهضر لكم عليه. ما كيتحرقش بالعافيه، يعني واخا تحط عليه شي حاجه سخونه ما كيتاداش، غير هي الواحد كيحاول يحافظ على الحاجه. سميتو كنغسلو بجافيل بالتيد، كنكب عليه الماء، كنعجن فوقه، ما كطرى ليه حتى حاجه، كتغسليه كيرجع كيلمع. غير هي فاش تكونوا تقطعوا هكا بالموس، ولا حاولوا ديروا شي بلونش، ولا راكم عارفين هذا غير ورق لاصق، يعني راه الحديد ولا تشربتيه راه كيتشرب. صافي، يعني هذا هو البابي اديزيف اللي درتو. راني درتو من هنا، وحاولت انني نديرو حتى من التحت باش ما كيبقاش يبان ليا لتحت الرخام. درت باش تبان شوفه وحده. وهنايا البنات في الحيط درت هاد البابي 3D، كنت خديته ب25 درهم فيه جوجات. صدق ليا زوين، حتى هو كنغسلو بالتيد بجافيل، كنكب عليه الماء وما كطرى عليه حتى حاجه. يعني هادشي البنات راه تقريبا عام وانايا دايره، راه كما كتشوفوا راه باقي مزيان، ما وقع ليا فيه حتى حاجه. وحاجه وحده اللي بغيت ننصحكم بها لوجه الله، هي الا درتو هاد الورق ديال 3D، حاولوا ما ديروش حدا البوطه.
الا لاحظتوا انا دايره البابي اديزيف هذا وين دايره هنا، حقاش هذا ما كتشعل فيه العافيه، ولكن هذا البنات راه كيتحرق. يعني تقدروا تكونوا هنايا كطيبوا ولا شي حاجه، الا قدر الله الافات كتوقع، باش حنا نتفاداو هادشي كامل والله ينجينا وينجيكم ما توقع حتى حاجه. اللهم نديروا هذا، نديروا وحده البوطه، حقاش ما كيتاذاش بالعافيه وما كتشعلش فيه العافيه، ولو ديري بريكي هكا ما كتشعلش فيه العافيه. داكشي علاش درتو غير من هنا لهنا ومن هنا لهنا. هنايا راني درت بابي اديزيف، وهذا هو يعني الحاجه اللي كانت بغيت نشاركها معكم. وراكم شفتوا غيرات المطبخ 180 درجه، بالخصوص هذا اللون يعني عجبني الكحل، بالخصوص انا عندي الكوزينه مضويه، ولكن الا كانت الكوزينه عندكم ما مضوياش من الاحسن ما ديروش الكحل، تفاداو الكحل حقاش كيزيد يصغرها وكيزيد يظلمها. انا راني عشاقه من الليله نقدر يعني دابا انا درتو في الكحل شويه زين يطلع لي في راسي نبدل لون اخر ونبقاو نغيروا. يعني كتغيري كتطلع لك القضيه رخيصه وكتغيري شويه حتى النفسيه ديالك كترتاح. صافي البنات، هذا هو اللي بغيت نشارك معكم. اول حاجه وثاني حاجه درت هذا الضو هنايا، زدت هاد الضو، هاد الليد هادو راه كيتباعوا في بريكو مال المترو، راني خليتهم وكنبرونشيهم هنايا، كيعطيوني الضو مزيان لا بالنسبه للتصوير لا بالنسبه هكا كيعطي الضو للكوزينه. صافي هذا هو التغيير اللي درت بالنسبه للبلاكارات والبوطاجي. وهنايا البنات كما كتشوفوا بدلت اللافابو، وهذا هو الروبيني اللي شاركت معاكم. وهنايا هذا روبيني صغيور ديال الفلتر، كما كتعرفوا الماء راه خايب ما يمكنش لك تشربيه، ثقيل بزاف وكيأذي الصحه. يعني اللهم نشريو الفلتر ونشربوا ماء نقي، راه الصحه ما كتشرى، الله يخلي لكم صحيحتكم، الصحه ما كتباع ما كتشرى. يعني اي حاجه كتجي في الصحه راه كتضر، والماء راه كنشربوه الله يسمح ليهم راه ماشي صافي. اللهم قلت غادي نشري الفلتر، كنشري الماء كل مره البيدوات، وهذا بعض المرات كنساه كيسحب ليا راه باقي، كنضطر انني نغلي الماء. اللهم خديت الفلتر، ولكن الا بغيتوني نهضر لكم عليه حتى هو شي وندير لكم نخلي يعني نعطيه حقه، خليو لي في التعليق نهضر لكم عليه، نقول لكم البخي والماركه ديالو، نوري لكم حتى من الداخل كيفاش داير. ودابا غادي نقرب لكم الكاميرا باش نوريكم لافابو اللي بدلت والروبيني كيفاش كيخدم. وصافي يعني هذا هو التغيير اللي درت هنايا الفوق. مازال غادي نوريكم الارضيه، وهنايا مازال غندير شي تغييرات، مازال غندير هنا واحد السطور، مازال غادي ندير واحد باغا نغطي بهم هذوك لي فليكسيبل، باغا ندير شي حاجه هكا شي لوايه ولا المهم مازال ليا بزاف د الحوايج. باغا ندير هنا واحد الطاجيرات، بزاف د الحوايج مازال غادي نديرهم، ولكن ان شاء الله اي حاجه خديتها ضروري نشاركها معكم اخواتاتي. كنتمناو غير تقبلوا عليا. صافي. وهنايا بغيت نشارك معكم ثاني حاجه اخرى. هنايا راكم شفتوا ديجا شاركتها معكم الغساله ديال الماعن. هنا كانت عندي انايا الماكينه ديال الصابون، ولكن البنات كما شفتوا راه ما كايناش البلاصه ديالها ديال الماكينه تاع الماعن، اضطريت انني نطلع الماكينه الصابون للفوق. جاتني مزيانه في الصراحه، كنصب الفوق دغيا كيجيني النشار ساهل انني نشر في السطح، وبقات ليا هذه قريبه ليا. فكرت انني نديرها هنا حداها، ولكن الا حليت الباب ديما غيبقاو يتصادحوا مع بعضياتهم. اللهم طلعت هذيك الفوق وخليت هذه حدايا. معاونيني بزاف البنات، معاونيني الله يرزق كل وحده انها تقدر تشريها، حقاش كتعاون بزاف، كتساعد بزاف. وصافي هذا هو التغيير. كنتمنى ما ننساش لكم شي حاجه، اي حاجه بغيتوا تسولوني عليها غير كتبوها لي في التعاليق، مرحبا على الراس والعين نجاوبكم على اي حاجه. وبغيت الراي ديالكم حتى هو في كل حاجه، وشنو نقدر نزيد شنو نقدر نقص. كل التعاليق ديالكم نرحب بها، يعني على راسي وعيني. ودابا غادي نقرب معكم الكاميرا باش نوريكم هاد البلاصه. وهنايا هذا هو لافابو اللي قلت لكم بدلت. كما شفتوا راه كان عندي لافابو مقسوم على جوج فيه غير بلاصه، وهنايا كانت فيه ديك البلاصه ديال بحال ديك الفراكه. الصراحه كان قاهرني،
كنت الا بغيت نغسل غير شي كوكوط كبيره ما كيجينيش، ما كيصلحش ليا، الماء ديما كيرجع عليا، الماء ديما كاين هنايا وهنايا، كان محني بزاف. ولكن فاش كانوا عندي الاصلاحات في الدار وكنت جبت المعلم على وديت البلاكار، قلت انا دايره التماره اجي نحيد عليا كلشي في دقه. واخا كان فيه، راك عارفين البنات الحفير ديال الرخام فيه واحد التماره البنات اللي كثيره، ولكن الحمد لله فاش كتكون النتيجه زوينه وكتعجبك كلشي كيفوت. نفعني البنات بزاف. حيدت هذاك مقسوم على جوج ودرت هذا كبير، يعني كنقدر نغسل هنا كيما بغيت. اللي بغيت نغسل الخضيره ديالي ولا الدسر ديالي كنحط هنا الشبيكات اللي كنغسل فيهم، مهم كيجيني عملي وكبير. ولكن كنت لقيت مشكل في الروبيني اللي كان عندي. الروبيني اللي كان عندي راكم شفتوه كان صغير وهنايا كبير، يعني كان كتبقى ديما خصك هكا الا بغيتي تغسليه من الجناب، ولا ديما عندي واحد الطاسه هنا صغيره كنعمرها ونشل هنايا باش كنغسل. داكشي علاش اضطريت انني ناخذ هذا اللي كتكون عنده الرشاشه باش نقدر البنات نغسل كيما بغيت. وزعما صدق ليا زوين وعملي. راني شاركته معكم وشاركت معكم الثمن ديالو وقلت لكم فاش غنركبو راني غنوريه لكم. هو هذا. انا غادي نحل معكم نوريكم الرشاشه كيفاش كتخدم. قبل ما نحلو معكم غير نقول لكم على هذا، راه كيجي كيتباع مع الفلتر. هذا الروبيني ديال الفلتر كيتباع معاه، ولكن انا جاني هذاك ماشي كاليتي زوينه، خديت هذا من عند هذوك صحاب برا اللي كيبيعوا هذا الشيء ديال برا. صدق ليا زوين وصحيح البنات. المهم هذا بحال هكا كنحلو. هذا الماء ديال الشريب وهذا الماء ديال باش كنغسلوا الماعن وداكشي. وهذه راه كتحيد كما شفتوا، انا نقص شويه الماء وكتستخدمي بها الرشاشه بحال هكا كيما بغيتي، يعني كتقدري بحال هكا تترجعيها هكا. يعني عملي البنات بزاف. تقدري تجيبيه هكا الا بغيتي هنايا ما يبقاش مضيقك، تقدري ديريه هكا، يعني زوين بارد وسخون كما الروبينيات كاملين. المهم هذا بالنسبه اللي عنده لافابو كبير غينفعو بزاف، غينفعك بزاف. ولكن اللي عندك داك لافابو صغير ما كاينلاش، ما غاديش ينفعك كاع. حقاش انا فاش كان عندي لافابو صغير الاخر كان كافيني، ولكن فاش درت هذا ما كفانيش. ديما قلت لكم كنلقى مشكل غير لا بغيت نغسلو كنلقى مشكل. صافي ودرت هذا صدق ليا زوين في الصراحه لحد الساعه راه زوين. حقاش يلا شريتو راكم شفتوه معايا وريتو لكم. صافي هذا هو اللافابو ديالي. يعني هذا هو التغيير اللي درت. واخا كانت في واحد التماره ولكن الحمد لله. صافي هنايا حنا سالينا. غادي ندوز دابا باش نشارك معكم الارضيه اشنو درت فيها والثمن ديال هذا الشيء اللي درت. ورأيي فيه بكل صراحه. يلا بقاو معايا البنات. واخر حاجه البنات اللي بغيت نشارك معاكم واللي هي يعني بصراحه احسن حاجه درت يعني احسن تغيير درت في الدار عندي، اللي نفعني بزاف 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 وسهل عليا بزاف الحوايج، لا في المنظر لا في التماره اللي حيد عليا، اللي هو هذا الجيرفليكس البنات. بالنسبه للجيرفليكس اللي دابا كتفرج في هذا الفيديو كانت حيره وكتقول ما عرفتش واش ندير ولا ما نديروش، غير ديري بعينك مغمضين. والله البنات الا حيد عليا واحد التماره ما نقولش لكم. كما شفتوا في الفيديو انا عندي في الدار كامله عندي الزليج بيض. واحد التماره البنات، يعني واحد التماره كان غلبني والله الا غلبني، عييت ما ندير غير هزاج الجفاف ديالي وتابعاه. ومع الوليدات الصغار راكم عارفين والله البنات ما كان كيتنقى ليا، ديما غير خشاله طاحت كتبان فيه. صافي كنقول اشنو غندير، الا بغيتي تبدلي الزليج ما هي وما لونو، لا بالنسبه للفلوس لا بالنسبه للتماره، اشنو غندير؟ ما غندير شي حاجه اللي ثمنها زوين منظرها زوين، واهم حاجه انها غتنقص عليا تماره. ولقيت بالله هاد الجيرفليكس كلشي كيشكرو. توكلت على الله ومشيت درتو. انا هذا البنات خديته من كازا
الثمن ديالو كان خلاه ليا ب 62 درهم، قال لي 70 درهم خلاه ليا ب 62 درهم. ولكن البنات والله العظيم الا هاد الكاليتي ونفس اللون ونفس كل شيء، المدينه اللي ساكنه فيها انا حسبوا ليا ب 120 درهم. يعني شوفي على فرق يعني كبير. ابار انك كتمشي لكازا كتلقاي لو شوا، حتى الثمن كتلقايه هابط بزاف، حقاش هنا كيحسبوا عليك الترونسبور بزاف ديال الحوايج. خديتو، جبت المعلم ركبوا ليا، هو حقاش صعيب شويه انك تركبيه بوحدك، صعيب شويه باش تجيبيه مفيني. جبت المعلم. الصراحه ما شاركتش معكم فاش جا المعلم ركبوا لي، ولكن راني شاركت معكم بيت النعاس كيفاش ركبوا لي المعلم بالديتاي. غير هي ما عرفتش ان فيديو غادي اللوح الاول واش هذا ولا ديال بيت النعاس. المهم راه شاركت معكم بيت النعاس كيفاش ركبوا لي المعلم، وتا هو شاركت معكم الكاليتي ديالو والثمن ديالو وكل شيء لي ديتاي ديال لي ديتاي اللي يعني الحاجه اللي تقدر تفيدكم البنات. اما هذا الصراحه بالنسبه للجفاف ديالو كان سيقو، كان تكب عليه الماء. غير هي الماء ما تخليش واحد المده تاع يعني باش ما يشربش لك دوك البلايص اللي كيكونوا هكا تقدر تدخل لكم فيه الماء. غير هي ما كنديرش لي جافيل وما كنديرش لي ساليكرو. هو قالها لي البنات باش كتحاولي تحافظي عليه وما كيبهادش ليك. انا بالنسبه للتسياق ديالو كنمسحو كنجفو بالخل ديال التنظيف والماء وصافي. لو بغيتي رويحه زوينه تلقيها هكا، تلقي شي بخور شي عود ولا ديري هكا شي زيت اساسي راه كتبقى الريحه زوينه. المهم غير الخل ديال التنظيف والماء كيرجع كيشعل، ما كتبقى فيه لا غبره لا حتى حاجه. و الصراحه صدق ليا زوين وهناني وحيد عليا بزاف ديال التماره. ابار ان المنظر ديالو زوين ودرتو هاد اللون وهاد الكاليتي راه درتها هنا ودرتها في وسط الدار. الصراحه نفعتني بزاف البنات. والمهم اي حاجه بغيتو تسولوني عليها مرحبا والف مرحبا على الراس العين. المهم بالنسبه للثمن كما قلت لكم راه خديته ب 62 درهم. وهذا اللون راه ما كيشد وسخ، ما كيبان فيه وسخ، يعني دغيا كيتنقى. واش غنقول لكم البنات، حيد عليا بزاف ديال التماره والله العظيم. المهم هذا هو التغيير اللي درت انا. دابا غادي نوريكم غير واحد الدويره باش تشوفوا كيفاش جا وغنكمل معكم الفيديو، بقاو معايا. وهنا البنات بغيت نوريكم كيفاش كيجي، يعني كيفاش كيبان. ها هو يعني انايا هنايا غادي نقرب معاكم. شفتوا راه كيجي بحال باركي، يعني الا شفتيه هكا من بعيد راه كيبان بحال باركي. الشوفه ديالو زوينه، كاين هكا اللي فيه دوك الخطوطه كبار وكاين اللي فيه الخطوطه صغار. المهم ان شاء الله غادي نوريكم حتى ديال بيت النعاس في الفيديو. كما قلت لكم ما عرفتش انا اللي غيكون محطوط الاول واش هذا ولا الاخر. المهم راهم مغايرين لا بالنسبه للكاليتي لا بالنسبه للون. وهذا هو المنظر ديالو كيفاش كيجي غزال وجاني متناسق مع الكوزينه. وكما شفتوا هذا هو التغيير اللي درت في الكوزينه ديالي. كنتمنى تكونوا استفدتوا منه شي حاجه وينال الاعجاب ديالكم. واي راي ديالكم خليوه لي في التعاليق. شي حاجه اللي نقدر نزيدها نقدر ننقصها. كما قلت لكم انا مازال غنزيد شي حوايج، ولكن اي حاجه زعما قلتوها ليا تقدر تنفعني. راكم كتعرفوا كل شيء كيكمل شيء، يعني تقدروا نتوما تفيدوني بشي حاجه ونقدر انا نفيدكم بشي حاجه. حنا هنا باش نعاونوا بعضياتنا ونكملوا بعضياتنا. واي سؤال كتبوه لي في التعاليق نجاوبكم عليه على الراس والعين. مرحبا والف مرحبا. ودابا ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم فرحة الله، وكنتمنى تقبلوا عليا. واخا راكم عارفين اول ظهور ليا راكم عارفين تيكون شويه ستريس والهضره شويه ملاوطه ما ديوش عليا، وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. وما بقى لي غير نقول لكم بالسلامه عليكم، والله لاقينا في ساعه الخير وشي فيديو اخر ان شاء الله اللي تكون فيه الفائده لكم. نضرب لكم موعد في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.